Alors, un autre exercice concernant la trigonométrie. Juste l'oulani de la trigonométrie pour les troncs communs scientifiques technologiques. Un exercice. Donner les mesures principales, يعني أعطيني الأفاصيل الرئيسية، الأفاصيل المنحنية الرئيسية. Donner les mesures principales des angles suivants ديال الزوايا الآتية. الزاوية اللي عندنا. علما أن الشكل اللي عندي هو A B C un triangle. I هو المنتصف ديال بي سي، وعندي اذا كان اي منتصف بي سي، اذا كي دايره اي بي مع اي سي متقايسين، حيت اي هو منتصف بي سي، و اون بلوس عطاني اي بي كتقايس اي سي بحكم ان اي هو منتصف بي سي، وعاد اي بي كتقايس اي سي كتقايس اي ا، متقايسين هادو ثلاثه. الا كانوا متقايسين بثلاثه عندي واحد المثلث، واحد الراس فيه الضلع المقابل ليه عندي المنتصف ديالو. اذا هذا اش كيتسمى، هذا ا اي اش كيتسمى ان ميديان، كيتسمى متوسط في هذا المثلث. هذه اول شيء. علاش؟ حيت كيدوز من واحد الراس وكيدوز من المنتصف ديال الضلع المقابل. اذا ا اي المستقيم ا اي كيتسمى المتوسط ديال المثلث. وعندي واحد الحاجه اخرى، هو ان المسافه ا اي هي براسها كتقايس اي بي كتقايس اي سي. اذا كانت هذه القضيه كاينه في هذا المثلث، هاد ثلاثه المسافات متقايسين، عرف بان هذا المثلث ا بي سي كي داير في هذه الزاويه هذه، راه زاويه قائمه، اوبليغاتوار يكون زاويه قائمه. صافي اوبليغاتوار. واخا هو ما يعطينيش لو سين، واخا في الرسم ما يعطينيش لو سين، ولكن انت عارفها الرسم عارفها. بما ان ا اي هو عباره عن متوسط في المثلث، وعندي اي ا كتقايس اي سي كتقايس اي بي، اذا نعرف بان المثلث ا بي سي راه قائم بزاويه في ا. شفنا في العلاقات المتريه في التاسعه في الاعدادي. اوكي لي غولاسيون ميتريك. اذا كون كانت عندي اي بي كتقايس اي سي بحكم ان اي منتصف، اوكي سي بيان، ولكن ما كانش عندي هاد اي بي كتقايس اي سي وفي نفس الوقت كتقايس اي ا، اي ا ما كتقايسش معاهم، ديك الساعه راه ماشي قائم الزاويه. اوكي. وعاد عندي اون بلوس عندي كذلك ا اي سي مثلث متساوي الاضلاع، هذا كيقايس هذا كيقايس هذا. مثلث متساوي الاضلاع شنو عندي؟ الزوايا ديالو كيفاش دايره؟ الزوايا ديالو متقايسه. شحال كتساوي؟ مجموع قياسات زوايا المثلث هو 180. اذا كانت 180 وهما متقايسين بحكم انه هذا متساوي الاضلاع، اذا شنو؟ اذا شحال هما الزوايا متقايسين ثلاثه، هو متساوي الاضلاع. اذا شحال تكون كتقايس كل زاويه على حده؟ اذا كانت المجموعه ديالهم ثلاثه كتساوي 180، اذا 180 مقسم على ثلاثه اللي هي 60. اذا هاد الزاويه فيها 60، هاد الزاويه فيها 60، هاد الزاويه حتى هي شحال فيها 60. هاد المثلث هذا الصغير، هاد المثلث الصغير كل زاويه فيه كتساوي 60 درجه. شحال هي 60 درجه؟ هي بي على 3، بي على 3. اذا كانت هذه 60، اذا حنا دابا ولينا كنعرف. شوف بغض النظر على التوجيه هذا شنو هذا التوجيه؟ هذا البلوس هنا، ولا مشيت هكا موان. نعطيكم مثال، مثلا سي اي سي ا. سي اي شوف جوج ديال لي فيكتور كيبداو بنفس الحرف، اوبليغاتوار بنفس الحرف. اذا شحال هي الزاويه سي اي سي ا؟ فين هو السي اي؟ باش كتبدا الزاويه؟ كتبدا بالسي اي. ها السي اي باش كتسالي بالسي ا. اذا هكا غادي تكون الزاويه. شوف الرمز كي درت لها، شوف السهم الصغير كي درت ليه. بديت من السي اي، هو الانطلاقه من السي اي، وفين ساليت في السي ا. اذا هاد الزاويه شحال هو القياس ديالها؟ واش القياس ديالها موجب ولا القياس ديالها سالب بعدا؟ حنا عارفين القياس ديالها هو 60 درجه، عرفناه 60 درجه، ولكن واش زائد 60 درجه ولا ناقص 60 درجه؟ شكون اللي غادي يقول لي هذا الامر؟ هو هذا السهم. واش هذا السهم اللي درت هكا واش غادي في المنحى؟ واش في المنحى المعاكس ولا المنحى المباشر؟ هو المنحى المباشر هو اللي عكس عقارب الساعه. حنا كنا كنعرفوا في التريغونومتري شنو هو المنحى المباشر. المنحى المباشر هو هكا. اذا دابا هذا كيفاش جاي هذا السهم مقارنه مع السهم؟ واش معاكس معاه؟ واش في المنحى المباشر ولا المنحى المعاكس؟ ولا لو سونس ديريكت ولا لو سونس انديريكت؟ هذا راه لو سونس انديريكت. اذا القياس ديال هاد الزاويه شحال كيساوي؟ ناقص 60 درجه. ديما الزاويه سول راسك شحال كتساوي دابا، عاد شوف لورينتاسيون ديالها واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اوكي
حنا عرفناها 60 درجه بحكم ان هذا مثلث متساوي الاضلاع، قياس الزاويه ديالو كيساوي 60 60 60 بي على 3. ما نهضروش بالدوغري، دابا كنهضر بالدوغري بالدرجه هي باش نشرح لكم، ولكن ملي غادي نحسبوا بالراديون. بي على 3 بي على 3 هي 60 درجه. اذا القياس ديال الزاويه هي ناقص بي على 3 موديلو دو بي. اوكي، اذا حنا ولات عندنا الفكره ديالها، ولات عندنا الفكره انني نشوف القياس، نشوف شحال كتساوي بغض النظر على لوريونطاسيون، وعاد نزيد لها واش ناقص ولا زائد. دابا هذه مسحوا هذا المثال، دابا كنشرح لكم لحد الان باش نسرع بهذا لو سافوار هذا، غادي نسرعوا في الريبونس. اذا دابا حنا ولينا نحطوا لي ميزور، حطوا لي ميزور. هذه شحال؟ هذه 60، هذه بي على 3. شنو درت؟ ما درتش السهم طالع ولا السهم نازل، درتي راه غير شرطه غير قوس. زعما هذاك بغض النظر على لوريونطاسيون راه القيمه ديالها بي على 3. كذلك هذه شحال؟ بي على 3. هذه شحال؟ بي على 3. حيت مثلث متساوي كي داير متساوي الاضلاع. ناخذ هذه الزاويه، هذه الزاويه، هذا الطرف هذا اللي باقي هنا. شحال هو الزاويه كامله؟ الزاويه كامله شحال كتساوي؟ بي على 2. وشحال هذا الطريف هذا الصغير؟ بي على 3. اذا شحال هو الطرف هذا اللي كنقلب عليه هذا؟ شحال كيقايس؟ باينه كلها كتساوي بي على 2. هذه كامله بي على 2. حيد منها هذا الطريف هذا، شحال هو الطريف هذا؟ بي على 3. اذا هذه شحال؟ هذه الزاويه هذه الزاويه هذه الزاويه راه هي بي على 2 نقص منها بي على 3. حيت الزاويه كامله هي 90 وهذا الطريف هو 60. اذا شحال هو الطرف اللي باقي؟ هو 90 حيد منه 60. ما نهضروش بالدوغري، نهضروا بالراديون. هي بي على 2 حيد منها بي على 3. بي على 2 نقص منها بي على 3. درت واحد المقام هنا 3 بي ناقص 2 بي اللي هي بي على 6. اذا القياس ديال هذيك راه بي على 6. ودرت غير قوس، ما درتش فلاش. ما عنديش الغرض انا دابا بلوريونطاسيون. لوريونطاسيون كنتش نهضر عليها تنكون باغي نحسب. اذا حنا ولينا كنعرفوا الزاويه كامل، وليت كنعرف هذه شحال؟ هذه شحال؟ الا كانت هذه زاويه مستقيميه اي سي اي بي، زاويه مستقيمه القياس ديالها كيساوي بي، وعندي هذا الطرف كيساوي بي على 3. اذا شحال هو الطرف؟ هذا الطرف هذا هو بي نقص منه بي على 3 اللي كتقايس 2 بي على 3. اذا حنا ولينا كنعرفوا هذه القياس ديال الزاويه دي، القياس ديالها 2 بي على 3. صافي. دابا هاد الزاويه هي اللي بقات ليا، هذه شحال تكون كتقايس في نظركم؟ اذا هذه عندي مثلث ا بي سي، شحال هو مجموع الزوايا ديالو؟ هو بي. مثلث، اي مثلث مجموع قياس الزوايا المثلث هو بي 180. اذا عندي الزاويه الاولانيه، هذه الاولانيه فيها بي على 3، والزاويه الثانيه شحال؟ هذه بي على 2 كامله. اذا هذه شحال باقي لها؟ اذا ندير بي نقص منها، انا نحسبها هنا، بي نقص منها شكون؟ بي نقص بحال ديك القوس، نقص منها بي على 2 نزيد عليها بي على 3. يعني هاد بي على 2 هي هذه الاولى، وبي على 3 هي هذه، نجمعهم وبي نقص منها هادو بجوج. الشياطه اللي غادي تشد هي هاد القياس. باش شحال كتقايس فينا؟ بي ناقص هذه درتي مجموع هي 5 بي على 6 اللي كتقايس بي ناقص 5 بي على 6، يعني 6 بي ناقص 5 بي اللي هي بي على بي على 6. وي بي على 6. اذا هذه راه شحال؟ بي على 6. ها بي على 6. كاينه طريقه اخرى، نقدروا ناخذوا مثلا هذا المثلث ا بي اي، تا هو مجموع قياسات الزاويه ديالو كيساوي شحال؟ بي. شحال الزاويه الاولانيه؟ بي على 6. ولا بلاش، مثلث متساوي الاضلاع ا بي اي، مثلث متساوي الاضلاع. القاعده ديال متساوي الاضلاع شنو هي؟ ماشي مستوي الاضلاع، متساوي الساقين.
متساوي الساقين فاش ها هادو جوج متساويين متساوي الساقين في اي عندك مثلث متساوي الساقين هادو اللي كيكونوا متساويين الساقين عندك هاد الزاويه وعندك هاد الزاويه كي كيكونوا دايرين هاد الزاويتان متقايستان عندك المثلث ا بي اي مثلث متساوي الساقين فين في اي يعني اي بي كتقايس اي ا اذا شكون هو الزاويه اللي غادي يكونوا متقايسين عندك هاد الزاويه هادي وعندك هاد الزاويه هادي ديجا حسبتها شحال كتقايس بي على 6 اذا انت هادي شحال تكون كتقايس حتى هي بي على 6 بحكم انه مثلث متساوي الساقين انا ما درت لا حساب لا والو استغليت القضيه ديال مثلث متساوي الساقين اذا هي بي على 6 حنا ديجا مشينا حسبناها اصلا كاع حنا ضيعنا وقتنا وحسبناها كاع الكالكول ولقيناها كتساوي بي على 6 اذا الكالكول ديالنا راه صحيح وتا داكشي اللي داير حتى هو صحيح حتى هاد لي ميزور اللي كاينين هنا حتى هما صحاح اذا شنو ولا عندي المثلث وليت كنعرف كلشي فيه وليت كنعرف الزاويه كاملين ولكن ما كنعرفش التوجيه هو اللي ما كنعرفوش التوجيه هو اللي ما كنعرفش يعني الزاويه كنعرفها ولكن التوجيه ديالها ما كنعرفوش حنا ديك الساعه غادي نبقاو نديرو على حساب شنو اللي مطلوب اذا نبداو هنا لا كيسيون الاولانيه اذا بغا سي ا سي اي قبل منها ندير لكم واحد دو فورمول انوتي ورقه وستيلو نوطيو الا كانت عندك مثلا ا بي ا سي وعندك وحده من هذه المتجهات مسبوقه بالناقص شوف وحده من المتجهات شنو قلنا مسبوقه بالناقص اوكي شنو ممكن ندير ممكن ان هذا الناقص تحيدوا من هنا هذا الناقص نحيدوه من هنا ولكن باش شنو غادي تولي كتساوي غتولي عندك ا بي ا سي ناقص بي هذه الزاويه كتقيس هذه الزاويه شحال حيدت الناقص كتساوي ا بي ا سي متجه للفوق ولكن ما ننساش ناقص بي تيكون موديلو دو بي كاينه لا ديمونستراسيون ديالها ممكن نشوفوها لا ديمونستراسيون ديالها اوكي عندنا غرض بها باش نحيدو هذاك الناقص اذا ا بي ا سي ناقص بي ما تنساش يعني هاد الزاويه تقيس هاد الزاويه ولكن نقص اذا هادي بروميير ريغل اصابو دوزيام ريغل نوتي لا ريغل الا كانت عندك ا بي ا سي تقيس ماذا الا قلبت هادو اذا ا سي ا بي ولكن زيد ناقص اذا ا بي ا سي واحد الزاويه دايره بحال هكا كتمشي من هنا لهنا الا قلبتي لها الديبار ديالها ولا غيفي رجعتي اذا وحده غادي تكون بوزيتيف وحده تكون نيجاتيف هادشي علاش كنديرو هنا ناقص ولكن موديلو دو بي سي بيان حنا ولينا لا دوزيام ريغل انوتي اذا فوالا نبداو اذا هنا شنو عطاني سي ا سي اي فين هي سي ا سي اي نرسمها سي ا سي اذا سي ا سي اي اذا ياك شوف ندير الفلاش دابا بغض النظر على دوك القياسات اللي مرسومين تما صافي ندير الفلاش باش يبان ليا اذا سي ا سي كي دايره بعدا كقياس شحال كتساوي بعدا شحال كتساوي بلا اورينتاسيون راه مكتوبه فوق منها كتساوي بي على 3 دابا واش ناقص بي على 3 ولا زايد بي على 3 كي دايره داك السهم واش غادي في السونس ديريكت ولا في السونس انديريكت كنظن غادي في السونس ديريكت باينه السونس ديريكت اذا شحال كتقيس بي على 3 ماشي ناقص بي على 3 اذا كتقيس بي على 3 هeureusement عندنا ليكزومبل الاولاني سهل ليكزومبل الثاني اي بي اي ا اول حاجه دير لا ريمارك خاص هاد لي دو فيكتور يبداو بنفس الحرف حيت الزاويه عندها راس اي بي اي ا خاصها تكون نفس الراس الا ما كانش نفس الراس راه مشكل خصنا نديرو هذاك الناقص ونقلبو ونخرجو الناقص ديال القاعدات اللي قلت لكم خاص اول ريمارك ديرها التلميذ الذكي اول ريمارك كيديرها كيشوف واش هاد المتجهتين عندهم نفس الراس اذا اي بي اي ا صافي اي بي عندهم نفس الراس اللي هو اي
اذا اي بي اي ا فين هي اي بي اي ا؟ نبداو باي بي، ها هي اي بي، ها اي ا، اذا نديرها بحال هكا، نديرها بحال هكا، ها اي بي اي ا. شوف الفلاش كي درت ليه، غادي من اي بي حتى لاي ا، كي دايره شحال القياس ديالها؟ ديما سول راسك شحال القياس ديالها، المهم حسبنا حنا القياس ديالها شحال، ها شحال 2 بي على 3. فين كان غادا؟ لو سونس ديراكت ولا لو سونس انديراكت؟ كنظن لو سونس انديراكت هذا بالعكس، اذا شحال كتساوي ناقص 2 بي على 3، يعني شحال ناقص 2 بي على 3 موديلو 2 بي. ولكن الا جاوبت بهذه الطريقه يسولني المصحح، يسولني منين جاتك 2 بي على 3، يقول لك كيفاش لقيتي 2 بي على 3، كيفاش لقيتيها؟ اي انت راك رسمتي لي وكتبتي لي 2 بي على 3 ودرتيها هكا ودرتيها بهذا الشيما هذا الكروكي هذا، ولكن من الاحسن نمشيو نبينوها بالطريقه ديال علاقه شارل وكذلك، نبينوها. انا ندير هكا، حنا عارفين لا ريبونس ولكن خاصني نبينها باش ما يقولش لي المصحح منين جبتيها. اذا يلاه نبداو اي بي اي ا، نحاول هذه وهاد الزاويه وهاد الزاويه هذه ما يسولنيش عليها، يعرفني بان راني شفت مثلث متساوي الاضلاع وبالتالي مجموع قياس الزوايا هو بي على 3، ولكن هنا 2 بي على 3 ممكن انني نشرح هكا، نقول لي بان راه هاد الزاويه هذه بي على 3، اذا مجموع هذه الزاويه كامله هي بي، اذا بغيت نعرف هاد القيمه هذه غادي ندير بي ناقص بي على 3 اللي هي 2 بي على 3. ممكن نشرح كل واحد كيفاش غادي يدير لا ريداكسيون ديالو. ممكن انا ندير بعلاقه شار اي بي اي ا، فين هي اي بي اي ا هي شنو؟ هادشي اللي كنا كنقولوا بي ناقص اي بي اي ا راه هي اي بي اي سي اللي كتساوي زاويه مستقيميه، ندخل اي سي هنا، اذا اي بي اي سي زائد اي بي اي سي زائد اي سي اي ا، اذا هادشي كله موديلو 2 بي. شنو لا غولاسيون اللي درت هنا؟ علاقه شال، ممكن ندخل هنا شي متجه اي بي اي سي، اي بي دخلت اي سي ونستمر اي سي حتى اي ا، علاقه شال. اذا شحال كتساوي اي بي اي سي؟ شوف اي بي اي سي باش مابقاوش نكتبو بزاف فوق الدسم باش ما يجيش هذاك مخربق. شوف انت لوريونطاسيون اي بي اي سي، ها اي بي ها اي سي، نديرها ونمسح، اذا هي اي بي ها اي سي، اذا اي بي نطلق من اي بي من المتجه اي، ها اي سي غادا فين؟ بعد شحال القياس ديالها؟ بي زاويه مستقيميه، وفين غادا في لو سونس انفيرس، اذا ماشي بي ناقص بي غادي تكون، اذا اي بي اي سي راه هي ناقص بي زائد مسح هذه اي سي اي ا، ها هي اي سي اي ا غادا في هاد الجهه، غادا في هاد لو سونس اي سي اي ا، غادا في هاد لو سونس. القياس ديالها هو بي على 3، كيتبان اي سي اي ا هو بي على 3، وفين غادا في لو سونس ديراكت ولا لو سونس انديراكت؟ لو سونس ديراكت، اذا بي على 3، اذا زائد بي على 3 موديلو 2 بي. اذا اللي كتقيس تحيد المقام هنا ناقص 3 بي زائد بي اللي هي ناقص 2 بي على 3 موديلو 2 بي. انا درت لها لا ديمونستراسيون بعلاقه شال اول شيء، واستعملنا نفس هذه بي ناقص بي ناقص بي على 3، واخا هما معاكسين ولكن المهم حيت هنا كان ممكن ندير ناقص، نرد هذه اي سي هنا نرد اي بي هنا وندير ناقص هنا وتولي بي، اوكي. وهذه نخليها هكاك مثلا، ولا نقلبها حتى هي اي ا اي سي نزيد هنا الناقص تولي عندي ناقص بي على 3 ماشي زائد بي، حنا ما عندنا غير. اذا كنظن مفهوم شي شويه، اوكي كنظن مفهوم. اذا حنا درنا لا ديمونستراسيون ديالها نمسحو شي شويه. اذا حنا عرفنا الاولانيه سي ا سي اي خرجت لنا بي على 3، الثانيه خرجت ناقص 2 بي على 3، ونشوفو الثالثه شنو غادي تعطينا. وي الثالثه دي اي دي ا، نشوفو دي اي دي ا فين هي؟
BI B ولا B اوكي شوف BI BA كايناش دي اصلا اذا BI BA نا اي زاويه صواب اي زاويه BI BA اذا BI BA خلاص عطينا BI BA سهله هي BI انطلاقا من B نراك هاد الزاويه BI BA هي هاد الزاويه اللي رسمت دابا حنا عارفين شحال كتبقى شحال غدا شحال هي بعدا شحال كتساوي بي على 6 اذا بي على 6 وفين غادا في لو سونس ديريكت الوغ بي على 6 زائد بي على 6 هي بي على 6 اوكي اذا نقدروا شنو نقولوا كجوستيفيكاسيون نقدروا نقولوا بان هاد الزاويه هذه بيناها قبيله هذه شحال كتساوي ناقص 2 بي على 3 هذه مازال ما بيناها هاد الزاويه هذه خاصني نبينها بالطباشير نبينوها هي هذه كامله نقص منها هاد لابارتي هذه اوكي اذا سواء نكتفي بهذه الطريقه هذه ونقول بان راه ا بي اي راه متساوي ا بالساقين في اي وعلى هاد الزاويه كتقيس هاد الزاويه هذه خاصني نشرح منين جبت انا هاد بي على 6 خاصني نشرحها بي على 6 منين جاتني اذا شنو نقدروا نديروا بويسكو لقيت هذه هاد الزاويه ياك اذا ممكن كاينه طريقه اخرى هي طريقه بلا ما نديروا العلاقه الشامله والو لقيت هذه كتساوي شحال قلنا ناقص 2 بي على 3 وعندي هاد الزاويه مع هاد الزاويه كيفاش دايرين هاد الزاويه مع هاد الزاويه كيفاش دايرين هنا خاصني نكون ذكي شي شويه خاصني مجموع اذا نديروا هذا في بالكم واخا غنقولوا مجموع قياسات زاويه مثلث شحال كتساوي قلنا بي شحال قلنا كتساوي بي الوغ بويسكو كتساوي بي خاصني المجموع ديال القياسات ناخذهم كلهم في منحى واحد ما معنى منحى واحد مثلا الزاويه مثلا ا اي ا بي هنا غادي نغامر بهاد لا ريبونس اسبيرون تفهموني اذا هنا قلت لكم مجموع قياسات زوايا مثلث كيساوي شحال بي 180 درجه ولكن هاد القياسات الا بغيت ناخذ بعين الاعتبار لورينتاسيون خاصني القياسات ديال ثلاثه الزوايا كلهم نكتبهم في نفس لو سونس سواء بجوج ثلاثه بهم في لو سونس ديريكت شحال هو الا كانوا ثلاثه بهم في لو سونس ديريكت شحال غادي يكون المجموع بي ولا كان ثلاثه ديالهم في لو سونس انديريكت شحال يكون المجموع يكون كيساوي ناقص بي حنا دائما نديروا مجموع قياسات الزاويه في لو سونس ديريكت شحال كتساوي هنا كتساوي بي اذا ناخذوا الزاويه شكون هي الزاويه نبداو بهذه الصغيره واش غادي ندير ا اي ا بي ولا ندير ا بي ا اي شنو غادي نمشيو نديرو ا بي ا اي ولا ا اي ا بي حنا بغينا في لو سونس ديريكت اذا لو سونس ديريكت غادي نديرو هذه هذا هو لو سونس ديريكت ندير بحال هذا لو سونس ديريكت غادي في لو سونس ديريكت اذا اش غادي ندير لا ا بي ا اي اذا ا بي ا نزيد عليها الزاويه هذه واش في لو سونس ديريكت سالي في لو سونس ديريكت اذا بي اي بي ا زائد ناخذ هذيك اللي باقا واش في لو سونس ديريكت هذيك لا ما مرسوماش في لو سونس ديريكت قبيله استغنينا باش حسبنا اللي قبل منها شنو لو سونس ديريكت ديالها واش اي بي اي ا ولا هذا ولا اي ا بي لو سونس ديريكت زائد اي هي الاولانيه اي ا بي لو سونس ديريكت اي بي اي بي كتبقى شحال خديت هاد الزاويه وهاد الزاويه لقيتهم فين خديتهم كلهم في نفس لو سونس اللي هو شحال هو لو سونس ديريكت
اذا شحال تكون كتقيس؟ تكون كتقيس بي. هذا شنو معنيتها؟ مجموع قياس زوايا المثلث ا بي اي، مجموع قياس زوايا المثلث ا بي اي هو شحال؟ بي. مجموع قياس زوايا المثلث ا بي اي يساوي شحال؟ بي. ولكن غادي تنساو وغادي تاخذ وحده في سونس وحده في سونس. اوكي، خاصك تاخذهم كلهم في نفس لو سونس. انا كنقولها وكنأكد عليها في نفس لو سونس، انا كنأكد عليها. اذا كانت عندي علاش كنقلب انا؟ كنقلب على بي اي بي ا. ها هي بي اي بي ا، كنقلب على هذه، نخليها نخدم بحال شي معادله. نخلي بي اي بي ا. كي دايره بي اي بي ا مع ا بي ا اي متقايسين. علاش متقايسين؟ لان مثلث متساوي الساقين في اي. اذا ا بي ا اي انا انتبهنا ا بي ا اي كتقايس بي اي بي ا. علاش؟ موديلو دو في car A, B, I est isocèle en I. لأن المثلث A, B, I متساوي الساقين في I، وبالتالي هذه الزاوية مع هذه الزاوية في لو سونس ديريكت، بجوجهم في لو سونس ديريكت. كيفاش دايرين؟ راهما متقايسين. إذا نمشي نعوض هنا، ألوغ هاد A, B, A, I باش نعوضها؟ نعوضها ب B, I, B, A. B, I بي هاد ا بي ا اي عاودتها باش بي اي بي ا بحكم انها كتساوي زائد عاوتاني بي اي بي ا زائد اي ا اي بي. هاد اي ا اي بي واش فايت اللي خدمتها؟ فين؟ هنا هي هاد اي ا اي بي. عندي القياس ديالها شحال كيقيس بعدا، ديجا خدمناها في السؤال اللي فات. لقينا هنا بغض النظر على لورينطاسيون ناقص جوج بي على 3. اوكي، واخا باش نستعمل هذوك العلاقات اللي عطيتكم قبيله. اذا زائد، هنا وصلنا هنا زائد هاد اي ا اي بي باش نردها لك بحال هكا اي بي اي ا باش نقلبها. شنو نمشي ندير؟ ها هي اي ا اي بي باش نستعمل هذا. شنو ندير نقلب هذه، نجيب هذه هنا ونجيب هذه هنا. قلنا لا قلبناها شنو تولي بلاصه الزائد؟ شنو تولي ناقص. اذا ناقص اي بي اي ا كتقيس بي اي بي ا هي جوج مرات بي اي بي ا اللي كتقيس. ما نديرش تقيس ناقص ولا نجيب هاد ناقص اي بي اي ا نجيبها الجهه الاخرى. اذا شنو كتقيس؟ بي زائد اي بي اي ا. اذا جوج مرات بي اي بي ا كتقيس بي زائد اي بي اي ا اللي حسبناها سابقا هي ناقص جوج بي على 3. اوكي، متفقين؟ مسح شي شويه، مسحوها، مسحوا غير واحد شويه. اوكي، يلا اذا شنو ولات عندي؟ جوج بي اي بي ا كتقيس. ندير واحد المقام تما 3 بي ناقص جوج بي اللي هي بي على 3 بي ناقص جوج بي اللي هي بي على 3. الوغ نقسم على جوج، نضرب في واحد على جوج من هنا، نضرب في واحد على جوج من هنا باش تمشي هاد جوج من هنا. الوغ بي اي بي ا كتقيس واحد على جوج بي على 3 موديلو دو بي. إذا اللي كتقيس شحال فينالمون؟ بي على واحد بي 3 بجوج اللي هي 6. إذا بي اي بي ا هي شحال؟ هي بي على 6 موديلو دو بي. إذا هادشي اللي خرجنا قبيله هي
بي على 6 حنا درنا لا ديمونستراسيون ديالها اوكي ولكن مجموع قياسات الزوايا نعرف نستعمل مجموع قياسات الزوايا مجموع قياسات الزوايا بغيت نكتب المجموع ديال قياسات الزوايا خاصني ناخذ الزوايا كلهم في نفس لو سونس سينو خديتي وحده في سونس وحده في اون اوتر سونس في لو سونس انديريكت المجموع ما يكونش كيساوي بي غادي تكون اكثر من بي ولا غادي تكون شي حاجه ما كايناش صافي اذا هذه اللي غادي نحط عليها جوج شرطات مجموع قياسات الزوايا في نفس لو سونس واغلبيه ياخذوا لو سونس ديريكت باش يكون مجموع القياس هنا كيساوي بي الا خديتي في لو سونس انفيرس ما خاصكش دير تقيس بي خاصك دير تقيس ناقص بي ديك الساعه مجموع قياسات الزوايا المثلث في لو سونس انفيرس كيساوي ناقص بي اوكي اذا فوالا اذا كل تمرين كيعطيني حاجه كل تمرين كيوصل اذا حنا في الاول حطينا بي على 6 حطينا مباشره ولكن حنا مشينا درنا لا ديمونستراسيون كيفاش الطريقه ديال لا ريداكسيون ديال هادشي اذا خرجت لنا بي على 6 فينالمون وحنا تعلمنا كذلك زاويه نمشي نغومبلاسيها في تما وزاويه زائد زاويه هي جوج مرات تلك الزاويه بحال المعادلات اذا نمسحوا شي شويه هنا خدنا ا بي ا سي ا بي اذا ا سي ا بي اذا ا سي ا بي اذا هذه زاويه الحمد لله بسيطه اذا ننطلقوا من السي ونوصلوا للبي اذا ا سي ا بي اذا هاي هي اللي بركت عليها دابا زعمت نبرك حيت صافي قربت نسالي ا سي ا بي شحال قياس ديال بعدا وبي على جوج بحكم ان ا بي سي مثلث متساوي المثلث قائم الزاويه في ا وفين غادا في السونس ديريكت ولا السونس انديريكت لو سونس انديريكت هذاك اذا ناقص بي على جوج فوالا اذا حنا صوبنا ليكزارسيس اذا كنظن هذا ليكزارسيس تري امبورطون اللي غادي يصوب ليكزارسيس غادي يكون فاهم شمعيه لورينتاسيون فاهم كيفاش يكتب زاويه متجهه كتنطلق من واحد المتجهه كتسالي بواحد المتجهه اوكي اذا اللي غادي يصوب التمرين ويعاودو غادي يفهم شي شويه لورينتاسيون ديال لي زونغل sur un triangle. Ok. D'un bon chance à refaire à retour.